جماعه اللي بيحبوا اللابات اللي وزنها خفيف اهلا وسهلا بيهم، وجماعه اللي بيحبوا اللابات اللي وزنها تقيل اهلا وسهلا بيهم برضه، مفيش مشكله. لان النهارده انا جايب لك ديل بريسيشن 3550 ده بيقدم لي مواصفات جميله جدا وسعره مناسب جدا للي بيحب المواصفات الكويسه. بروسيسور كور اي 7 من الجيل العاشر يو، ورامات 8 وهارد 256 اس اس دي ان في ام اي. طيب لوحه مفاتيح كامله زي ما انت شايف كده، لوحه المفاتيح بتاعته كامله ومضيئه، حاجه شياكه ما شاء الله. والشاشه بتاعته 15.6 فول اتش دي، ومعايا كمان في الفريم بتاعه لغايه 180 درجه زي ما انت شايف كده ايه الوضع العام بتاعه. المخارج الطبيعيه جدا اللي انت محتاجها، اليو اس بي، محتاج التايب سي موجود، برضو التايب سي موجود، مكان للميموري كارد، ومكان للايثرنت لو هتوصل بكابل لان. طبعا الواي فاي والبلوتوث والاساسيات دي كلها موجوده. نسيت اقول لك ان الصوت بتاعه جميل جدا، كاميرا فائقه الوضوح، حاجه بسم الله ما شاء الله جميله جدا. البروسيسور ده مميز ان هو 8 نواه، 8 انويه يو، موفر للطاقه، فانت بالتالي بتستخدمه لفترات طويله وتحس ان اللاب لسه ما سخنش ولا اي حاجه خالص. ميزه مهمه جدا في اللاب ده انه في كارت انفيديا كوادرو ب 520، الكارت ده 2 جيجا دي دي ار 5، فانت بالتالي برضه هتشغل العاب مفيش مشكله خالص، فريمات 4 من 40 ل 60 فريم. اللاب ده مقدم لي معادله جميله جدا، ان انا النهارده عايز لاب مواصفاته حلوه، مواصفات كويسه، يعني جيل 10، لاب حديث، وزنه قليل، وسعره ما عداش 20 وتحت ال 20 كمان. فبالتالي مواصفات كويسه جدا وسعره مناسب جدا، لان انت لو جبت الجهاز ده في فئه الاتش انت بتتكلم في فوق ال 30، بتتكلم في سعر فوق ال 30,000. فالنهارده هو جيل 10 والبروسيسور بتاعه يو، وامكانيه ان انا ازود في الرامات او ازود في الهارد متاحه، ما فيش مشكله خالص، ومع ذلك تحت ال 20,000. فمواصفات جميله جدا. الناس اللي بتهتم بالوزن زي ما قلت لك تعالى اتفضل، لاب ممتاز ممتاز ممتاز. اللابتوب ده بقى امتى تشتريه وامتى ما تشتريهوش؟ اللاب ده تشتريه لو انت بتدور على لاب شيك ميتاليك، الفريم بتاعه ميتاليك، وبالتالي لما انت تشغله فترات طويله فهيستحمل معاك، لانه الحراره بتاعته بسيطه جدا، لانه من فئه اليو اللي هي الموفره للحراره وموفره للطاقه كمان. فلاب مواصفاته عاليه وسعره مناسب جدا، والفريم بتاعه ميتاليك، ولو حبيت تفرده 180 درجه مفيش مشكله، وتستخدمه في الزوم ميتنج، وتستخدمه في البرامج المكتبيه والبرامج المحاسبات وبرامج برضو اوتوكاد وريفت، وتستخدمه في بعض الالعاب، وهتشتغل معاك كويس جدا في الالعاب لانه في كارت 2 دي دي ار 5. فده احسن حل ليك، ان هو موفر لك كل البيئه اللي انت شايفها ديت وبسعر كويس جدا. طيب انت بقى ما تشتريهوش، لو انت مش ما تشتريهوش لو انت عايز تلعب العاب عاليه بجوده عاليه قوي وبفريمات كبيره. فبالتالي احنا بقى ممكن بقى نزود شويه ونجيب بقى كارت 4 جيجا، ونجيب بقى بروسيسور فئه الاتش، ونحط بقى ونجيب كارت بقى ار تي اكس وكارت جي تي اكس وكلام زي كده. فبالتالي ده مش احسن حاجه بالنسبه للالعاب اللي هي الايه العاليه. وكمان لو انت بتدور على البرامج اللي هي 3 دي ماكس والبرامج اللي هي الثقيله اللي محتاجه ريندر، برضه ده مش احسن حاجه، ممكن نجيب حاجه اعلى شويه. فده مناسب في القدس، المتاح الشحن لجميع المحافظات، البيع بسعر الجمله والقطاعي. شكرا لكم.